سلام البنات ومرحبا بكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين، ونقول لكم مرحبا بكم في قناتي يوميات ام اريج. اليوم ان شاء الله جيت نشارككم طلبية يعني بكامل تفاصيلها، ابقاو معايا ما تروحوش بعيد، واذا عجبكم الفيديو ما تنساونيش خياتي بال j'aime. Donc اول حاجة بديت بها كما على بالكم دائما كي يكونوا عندنا طلبيات نبداو بالمشتريات هما الاولين. لهنا خياتي كنت درت قائمة تاعي واش خصني كامل. Donc بديت لهنايا كما شفتوا هذوما les napperons تاع الكيك باش ندير فيهم الكيك. شريت الكوكو effilé، شريت هذا ال nacré، شريت les napperons، les caissettes، يعني كامل الدوزان اللي خصني. لهنا خياتي الخماره تاع الحلوى شريت بال paquet هكذايا. شوفوا خياتي يعني الاسعار تاع مواد الحلويات زادت يعني vraiment بزاف بزاف، يعني ماشي شوية، زادت بزاف بزاف. الحاجة اللي كنا نشروها بسومه زادت ال double تاعها، الله المستعان وخلاص. L'essentiel خياتي شريت، شوفوا هذا ال papier cuisson jetable، يعني بزاف هايل. هذا جايك شغل جاي كيما القماش، يعني تستعملوه شعم الخطرة ينغسل، يعني تغسلوه وتعاودوا تستعملوه، بزاف هايل. الورقة راهي دير 20 mille. شريت كيما شفتوا هذوك الطباسات تاع باش ندير فيهم القطايف. المهم من بعد ان شاء الله راح تشوفوا كامل واش راح ندير بيهم. شريت les arômes، انا نحب هذوما تاع القرع الصغار، يعجبوني بزاف، surtout تاع الجوز يعجبني بزاف بزاف. شريت الطوفيه وشريت السمن. اللي هنا شوفوا خياتي هذا البيدون تاع السمن، يعني كنت نشريه واحد الوقت كنت نشريه 70,000 البيدون، فيه 3 كيلو، هذا تاع المرجان. شوفوا دوكا شحال راهو السعر تاعو، راهو 135,000. كما شفتوا يعني السعر تاعو زاد قريب ال double تاعو، الله يجيب الخير وخلاص. هذا ما كان. المهم خياتي شوفوا هادو المشتريات كامل كنت شريتهم، يعني من بعد زدت درت ال double تاعهم، عاودت قضيت ال double تاعهم، parce que هذه كانت طلبية تاع عرس كنت راح نخدمها. من بعد يعني في وسط هذه الطلبيه كانت جاتني طلبية واحدة اخرى تاع fiançailles، c'est pour ça عاودت كامل القضيان تاعي. المهم لهنا جيت نشارككم، يعني ماشي كامل هذا هو القضية اللي استعملته لهذه الطلبيه تاع العرس، بما انه راني دائما نخدم، يعني كان عندي شوية دوزان في الدار. المهم هذوما الكراطن كيما شفتوهم، يعني كنت شريتهم les commandes تاع ال pâtisserie، وشريت هكذايا الكاوكاو كيما راكم تشوفوا، شريت 10 كيلو، وكان عندي يعني في الدار كان عندي مقبل. المهم خياتي شريت السكر glace، نحب دائما نشري هذا تاع 5 كيلو، يعجبني بزاف، même يعني يخدم لكم بزاف هكذا 5 كيلو تقلاسي لنا واحد 100 120 حبه تاع كعكعات ولا تاع عرايش. وشريت السكر هكذايا السكر العادي يعني ال cristallisé، شريت هكذا شكاره تاع 25، parce que انايا نحب العسل نحب نطيبو. هذه هي بعد ما وريت لكم كامل المشتريات. نروح اول حاجة نبدا بها في الطلبيات تاوعي هي نحضر الكاوكاو. كيما راكم تشوفوا هذا شوية محمص، هذا راح يعني الحشوه تاع الكعكعات، وهذايا يعني تاع البقلاوه. تاع البقلاوه ما نحمصوش كامل، نطحنو قباله كيما راكم تشوفوا. لهنا كنت نطحن ونكتب في الورقة ونحطها هكذايا، يعني لهنا كنت طحنت 10 كيلو، كنت طحنتهم، وفي 10 كيلو كنت درت معاهم 2 كيلو تاع كاوكاو بالقشره وطحنتهم هكذايا. من بعد ان شاء الله راح نزيد ندلو العطر تاع اللوز والعطر تاع الجوز، راح يجي بزاف هايل، يعني كانه يعني درنا معاه الجوز هكذايا. هذاك القشرة تاع الكاوكاو يعني تولي لنا كيما الجوز. بعد ما كملت الكاوكاو نروح مباشرة نخدم العسل تاعي نوجدو تاع البقلاوه. كيما على بالكم شوفوا الطلبيه كي تكون عندي دائما نحب ننظم روحي ونحب نوجد كامل، يعني هادو الاشياء نوجدهم هما الاولى قبل ما نبدا في الطلبيه تاعي، قبل ما نبدا في الحلوة تاعي. نوجد كيما هكذا كيما شفتوا الكاوكاو، نوجد العسل، نوجد la décoration تاعي، نوجد كلش باش هكذا كل حاجة راح تجيني سهلة. هاوليك العسل تاعي، déjà هذه الوصفة تاع العسل كنت déjà بارطاجيتها معكم في القناة، يخرج بزاف هايل. هذا كنت خدمت لهنا 15 كيلو تاع العسل، خدمت بال5 كيلو، بما انه يعني كما شفتوا الكوكوطه تاعي ما ترفدش، ترفد بال5 كيلو، نطيب بال5 كيلو. طيبت 15 كيلو حطيتها بجيه باش تبرد. بعدها مباشرة رحت باش نخدم la décoration تاعي تاع الكعكعات ولا تاع الحنيونات تاوعي. كيما على بالكم يعني هذه ال décoration تشد بزاف اليد، و même يعني باش تنشف وكامل. هكذا خدمت هذوما الوريدات كيما راكم تشوفوا، يعني خدمت اكثر من 400 ورده واكثر من 400 عقاشه هذيك الداخل فيها اكثر من 400 يعني ورقة. شوفوا ال décoration بزاف تشد الوقت، و même surtout كي رانا في وقت الشتاء، يعني ال gamme basse في شغل دير l'humidité، كي تكون l'humidité ما تشدش معانا. بالساهل، يعني تضرب يومين 3 ايام باش تشد la forme تاعها. هذه هي خياتي، كملت la décoration تاعي، خليتها بجيه ورحت نبدا في الطلبيه تاعي. اول حاجة بديت بها هي البقلاوه، كما على بالكم يعني دائما نحبوا نبداو بالبقلاوه باش نحوها كما يقولوا نحوها من الطريق. و même يعني البقلاوه كما على بالكم نخدموها بنهار، نخلوها تريح، من بعد نطيبوها بنهار، نزيدو نخلوها تزيد تريح في العسل تاعها. هذه هي يعني راح تشد الوقت معنا، نبداو بها هي الاولى، من بعد ان شاء الله نكملوا الطلبيه تاعنا. هذه هي كما راكم تشوفوا لهنا، رونت العجينة تاعي، خليتها تريح وبديت في البقلاوه تاعي. لهنا كنت خدمت شوفوا زوج سنيوات تاع نص متر، وخدمت زوج سنيوات تاع متر متر. هذه هي، هذه لهنايا كانت السنيوه الاخرى تاع البقلاوه تاع المتر، خدمتها كانت هذه هي التالية. يعني في النهار الاول كنت بديت مع الليل، خدمت زوج مترات هذوك تاع نص متر كيما شفتوني، ونهار ال deuxième غدوه من هذاك الصباح بديت في هذوما الزوج مترات الاخرين. وهاي ليك لهنا بعد ما طابت، شوفوا الله يبارك كيفاش جات بزاف هايلة، جات محمرة، جات ما شاء الله، جات طيبة، يعني جات معسله، جات واش نقول لكم الله يبارك عليها، جات بزاف بزاف هايلة. هاي ليك لهنا، شوفوا لهنا شوية كانت خسرت لي من الفوق على جال طوموبيل، شغل كي يدير هكذايا شغل سنيوات واحدة فوق واحدة، هاي شوية تخسر، mais معليش رايحين حنايا نديروا لها décoration من الفوق، يعني رايحين نخبو كلش. هذه هي. بعدها لهنا مع الليل كنت بديت في الحنيونات تاوعي، شوفوا لهنا درتهم بالعجينه السحريه، بديتهم شوفوا لهنا خياتي كنت بديت بالعجينه مع العشية كامل، رونت العجينة تاعي وهذيك هي خليتها تريح. رحت سمحوا لي، رحت درت العشاء، عشيت وليداتي، ومن بعد صليت العشاء تاعي. ولا هنا يعني كنت حطيت الميده، على بالكم باللي عندي quantité كبيرة ماهيش تاع طابله ولا تاع وقف، حطيت ميده، حطيت زربيه وقعدت كامل في الارض وبديت نخدم في الطلبيه تاعي هكذا كيما راكم تشوفوا. نبدا نوزن في العجين تاعي ونخدم. هذه هي، انا نحب نوزن كامل العجين تاعي، من بعد راح نبدا نخدم، يعني هكذايا الخدمة راح تجيني سهلة ونكمل بالخف. لهنا خياتي مع الليل كنت كيما قلت لكم بديتها، يعني بعد العشاء كنت بديت، يعني خدمت 200 حبه حتى ل 12 تاع الليل. كي لحقت عليا 12 كنت خدمت 200 حبه، خليتهم يريحوا حتى الغدوه من هذاك الصباح باش بديت نطيب الحنيونات تاوعي. ما بيدهما راهم يطيبوا وانا زدت كملت ال quantité الاخرى، كملت كيما قلت لكم يعني كانت اكثر من 400 حبه، وزيد جاتني commande واحدة اخرى تاع fiançailles فيها 45 حبه، يعني من كل نوع 45 حبه. هذه هي، يعني خدمت presque نقولوا 460 حبه. هذه هي، كملت كامل الحنيونات تاوعي ورحت يعني اليوم الثالث بديت ال sablé chocolat تاعي. هاوليك لهنا درتو بهذا ال moule، يعني هذا ال moule راهو داير حاله. هاوليك لهنا الصابلي كنت نخدم ونطيب ونلصق في نفس الوقت، يعني ما نخليهش كامل يريح. السنيوات كي ندخلهم للكوشه déjà الاخرين يكونوا بردو، نلصق هكذايا، كنت خدمة la crème تاعي نلصقهم ونحطهم بجي هكذا. جاتني شوفوا الخدمة بزاف سهلة. طليت الحنيونات تاوعي كامل، شوفوا لهنا مع الليل كنت طليتهم، هام ليك لهنايا مع الصباح شوفوا كانوا نشفوا الله يبارك، درتهم كامل هكذا فوق ال grillage. يعني على بالكم باللي ال grillage راح ينشف لكم بالخف الطليه تاعكم، ماشي كيما تكونوا حاطينها directement في السنيوه. هاي ليك لهنايا يعني كنت كملت كامل الحنيونات تاوعي. وهذا الصابلي يعني كما راكم تشوفوا المدور، هذا كان طلبية وحده تاع fiançailles، كان طلباته مولاته هكذايا بهذا الشكل المدور. المهم شوفوا لهنا كنت كملت كامل الحنيونات تاوعي. من جهة واحدة اخرى كنت عاطيه لهنايا لوليدي ربي يحفظه لي ان شاء الله، كان شاد عطيت له هكذايا سله ويفتح لي في les caissettes هكذا باش تجيني كي نبدا نعمر ساهل ونلقاهم واجدين. وهاي ليك لهنا هذه يعني طلبية كما قلت لكم تاع 45 حبه كنت وجدتها puisque هذه كانت خارجه من قبل. المهم خياتي شوفوا هاوليك الحنيونات تاوعي بعد ما كملتهم كامل نشفوا لي، نقيتهم من تحت هذاك la décoration كيما شفتوها كنت يعني وسيتها طليتها كامل من الفوق بال nacré doré، وكملت الحنيونات تاوعي. شوفوا الله يبارك كيفاش جاو. كنت درت لهنايا زوج les motifs تاع الورقات، يعني الورده نفسها برك بدلت العقاشه، كاين اللي درت لهم عقاشه بالعجينه السكر وكاين اللي درت عقاشه هكذايا بهذا. تاع يعني اللي نخدموا به ندخلوه في الخياطة. وهاوليك ال modèle ال deuxième تاع الريشة، يعني ما شاء الله كان هذا الموديل يعني راهو داير حاله، وموديل جديد تاع هذا العام. خرجت حلوتنا بزاف بزاف هايلة، خرجت ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، même من la couleur ال bleu يعني ردت على الحلوة بزاف. و même عن يا اخي هذه الطلبيه تاع عريس، ماهيش عروسه، c'est pour ça درت لها هكذايا اللون ال bleu. وهاي ليك لهنا شوفوا خرجت ما شاء الله، خرجت بزاف هايلة، même يعني الطليه تاعها خرجت شابه، la pâte شابه، كل حاجة ما شاء الله. وال sablé chocolat هاوليك لهنا، هذا يعني الموديل راهو داير حاله، خرج يعني هذا العام. الداخل كنت درت la crème، يعني la crème au beurre مع الطوفيا كراميل. وهاوليك لهنايا الطلبيه ال deuxième كيما قلت لكم، هذه تاع fiançailles. شوفوا لهنا الديكور يعني اللي درتو لها كيف كيف، خرجت بزاف هايلة. هاي لك لهنا 45 حبه يعني وحدها، خرجت ما شاء الله. والصابلي تاع شوكولا كيف كيف لهنا كيما قلت لكم، هي كانت حبت لي هذا الموديل. شوفوا الله يبارك، تجيب القوقعة هذيك معمره لداخل بالكراميل، درت لها فيها اللوز والجوز، ودرت لها هذوك الحبيبات ال doré هكذا باش يكاسيو لنا اللون. l'essentiel خياتي كانت هذه هي الطلبيه تاعنا. ولا هنا بعد ما كملت كامل الطلبيه عمرناها هكذا في les boîtes كيما راكم تشوفوا. نحيت البقلاوه تاعي، يعني كانت جات بنت لوستي ربي يحفظها عاونتني، كنت كامل نحيت البقلاوه، دارت لها la décoration، كنا درنا لها شوية تاع ال pistache من الفوق وشوية تاع les fleurs، وهذه هي عمرنا الحلوة تاعنا في les boîtes. يعني صراحة الحلوة تاعي كانت عمرتها لي جارتي، نقولها ان شاء الله ربي يحفظك ان شاء الله، جارتي مليكة هي ومرت خوها. شوفوا يعني والله العظيم يعني نعمه الجاره، والله غير صدقوني. شوفوا عاونتني بزاف في الحلوة، يعني كنت قلت لها عمري معايا شوية، finalement عمرتها لي كامل هي ومرت خوها. ان شاء الله ربي يحفظهم ان شاء الله ويعطي لهم الصحة ان شاء الله. وهاي لك هذه الطلبيه تاع ال fiançailles راهي واجدة، درت لها هكذا كيما شفتوا الحنيونات. وهاي لك البقلاوه royale، شوفوا الله يبارك، ال sablé chocolat. وكنت خدمت لها ثانيك يعني القطايف، عش البلبل كيما نقولوا، الفردي ماشي خبزات، كنت درت لها فرديين. هاي لك لهنا حلوة تاعنا. وهذه البقلاوه وهذا الصابلي كان بقى يعني هذا تاع بقى لي من الباكيات، يعني هذا من بعد نحكي لكم عليه. والقطايف تاوعنا هام لي لهنايا كنت خدمتهم كامل وكملتهم. لهنا راني مع التعسال تاعهم نعسلهم وندير لهم la décoration تاعهم. هاي اللي لهنا بعد ما كملتهم كما قلت لكم هذه طلبية 45 حبه. شوفوا الله يبارك، شوفوا هذوك البيضات وهذيك الحمامة، الله الله، شوفوا خرجوا ما شاء الله، والله العظيم غير تقولي تاع الصح، خرجوا بزاف شابين mignonnes والشكل تاعهم راقي. يعني كانت هي طلبت لي درت لها النص هكذا بهذوك البيضات والحمامه، والنص درتهم لها بالمكسرات. خرجوا واش نقول لكم ما شاء الله، يعني دائما نقول لكم العين تاكل قبل الفم. شوفوا الله يبارك الشكل تاعهم، خرجوا بزاف هايلين. نقول لها في الاخير يعني كل شيء بالبركة حبيبتي، ان شاء الله العاقبة للعرس ان شاء الله، بزيان السعد عليك وربي يكمل لك ان شاء الله ويفرحك. هذه هي خياتي، خرجت الطلبيه تاع ال fiançailles هي الاولى. من بعد رحنا نوجدوا لهنايا، يعني هذه الطلبيه تاع العرس، هذوما كنا نوجدوا فيهم للاطفال كيما على بالكم دائما الاطفال نحبوا ندير لهم هما ثانيك حقهم. درنا لهم هكذايا في الساشيات الصغار، وحده تاع ال jus مع وحده تاع الكاطو وزوج حبات تاع الحلوى. هذه هي هكذا درناهم في ال sachet وربطناهم، هما ثانيك يدوا حقهم مع الكبار. هذه هي خياتي كانت الطلبيه تاعنا كما شفتوا. يعني كنت خدمت يعني اكبر طلبية خدمتها هذا العام، هذه هي طلبية وكانت تاع انسان عزيز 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 عليا بزاف. واذا حبيتوا تعرفوا تاع من الطلبيه استناوني الفيديو الجاي ان شاء الله، راح نبارطاجي معاكم كامل التفاصيل تاع العرس تاعنا وتاع من الطلبيه. ان شاء الله خياتي يعجبكم الفيديو وديروا لي j'aime. تلاقاو المرة الجاية ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.